بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نستكمل المحاضرات الخاصة بالفصل الدراسي الأول. راح ناخذ اليوم الكومبلكس نمبر. طبعا موضوع الكومبلكس نمبر هي الأعداد المركبة مو جديد عليكم، انتم ماخذين بالمرحلة الإعدادية. أكيد مثل ما تعرفون إنه الأعداد الحقيقية هي أي قيمة موجبة أو سالبة أو صفر نقدر نستخرجها من تحت الجذر. طيب لو كانت أكو قيمة سالبة تحت الجذر كنا بالريال نمبر ما نقدر نستخرجها، لذلك كنا نقول إنه ما إلها حل في R. بالإيماجينري نمبر راح تكون أي قيمة سالبة تحت الجذر، أي قيمة سالبة تحت الجذر نقدر نستخرجها، بحيث إنه نفرض إنه السالب هو نطلع سالب واحد جذر تحت الجذر، سالب واحد نسميه I أو J، يعني بعد المصادر نلقيها I بعد المصادر نلقيها J. إذا أي قيمة سالبة تحت الجذر راح نستخرجها بحيث نخلي جذر سالب واحد نرمز له I والباقي الرقم يبقى كما هو. على سبيل المثال جذر سالب اثنين، راح نفرض جذر اثنين اللي هو قيمة موجبة تحت الجذر نقدر نستخرجها في جذر سالب واحد. فرضنا جذر سالب واحد هو I، مش راح يصير جذر اثنين I. نفس الحالة جذر سالب أربعة راح نفرض جذر سالب واحد هو I والجذر الأربعة اثنين راح يصير اثنين I. ونفس الطريقة جذر سالب 16 نفرض الجذر سالب واحد هو I، جذر 16 هو أربعة، إذا يصبح أربعة I. طيب أكو قواعد تنحفظ اللي هي الآي تربيع يساوي سالب واحد. ليش؟ لأن جذر سالب واحد في جذر سالب واحد سالب واحد. الآي تكعيب فايش راح يصير؟ راح يصير سالب واحد في الآي، إذا سالب آي. الآي قوة أربعة راح يصير آي تربيع في آي تربيع، سالب واحد في سالب واحد يكون واحد. آي قوة خمسة اللي هو منين جاي آي قوة أربعة في آي، آي قوة أربعة واحد، إذا راح يبقى بس الآي. وهكذا بالنسبة لبقية الأعداد لأي أس نقدر نحلها بهذه الطريقة. على سبيل المثال لو كان عندنا الآي، شوف هنا كاتبة جي هو نفسه للآي. لو كان عندنا الآي الأس 23 منين جاية؟ نبسطها، جاية من 22 في واحد، فراح نسوي أس للآي 22 في آي. 22 هي هم نبسطها، راح نسويها آي أس 2 للأس 11، عند الرفع تضرب الأسس فهتصير 2 في 11 22، وعندنا هنا واحد تصير 23. زين الآي تربيع هو سالب واحد، مع طول أسه فردي هم يبقى سالب واحد، نضربه في الآي إلى يصير سالب آي. مثال الثاني آي بالقوة 9، آي بالقوة 9 أيضا نجزء التسعة، منين جاية؟ 8 في واحد. الثمانية نجزئها بطريقة إنه نقدر نستخرجها اللي هي آي تربيع قوة أربعة، نضرب الأربعة في اثنين 8 واحد 9. هنا ايش راح يصير؟ الآي تربيع هو سالب واحد، بما أنه أسه زوجي إذا يروح السالب، راح يصير واحد في الآي كبس الآي. هنا عندكم homework evaluate ناقص 4 على آي قوة 9، نعطيك الأنسر. هذا الأول والثاني والثالث والرابع. المطلوب أنه تحل الهومورك وتكتب اسمك على الورقة وتدز الحال بالكلاس روم. هاي بصورة عامة احنا حكينا عن الآن، شنو يعني الآن ومنين جاي وشنو أصله. هسه حنيجي نحكي بصورة عامة عن الكومبلكس نمبر. كومبلكس نمبر يتكون من جزئين، جزء حقيقي وجزء خيالي. الجزء الحقيقي نسميه الريال بارت، والجزء الخيالي اللي هو مضروب بالآي ونسميه الإيماجينري بارت. إذن الأعداد المركبة تتكون من جزئين. على سبيل المثال 2 زائد جذر 3 آر، 2 هي الريال بارت والجذر 3 ما طول مضروب بالآر هي الإيماجينري بارت.
-2 -2 I. -2 الأولى هي الريال بارت، -2 الثانية مضروبة بالI هي الإيماجينري بارت. ولنفس الحالة 4 ناقص 5 I. الأربعة هي الريال بارت، -5 مضروبة بالI هي الإيماجينري بارت. Example: solve the equation x تربيع زائد 2x زائد 5 يساوي 0 using quadratic formula. يعني نحلها بقانون الدستور. شنو قانون الدستور؟ x يساوي -b زائد ناقص تحت الجذر b تربيع ناقص 4ac على 2. ال a هو معامل ال x تربيع، ال b هو معامل ال x، وال c هو الحد المطلق. هنا شنو b ناقص b يعني ناقص 2 زائد ناقص تحت الجذر b تربيع اللي هو 4 ناقص 4ac، 4 في 1 4 في 5 20 على 2 a 1 يصير 2. زين، احنا نجي كنا شو نقول؟ نشوف هذا الجذر إذا قيمته سالبة ليس له حل في R، لكن هنا حنحل نقول 4 ناقص 20 هي -16. -16 هي شنو؟ الآن في جذر 16. شو يصير جذر 16؟ 4 على 2 يصير 2 I. هاي الجزء الإيماجينري. الريال هو 2 على 2 1. -1 زائد ناقص 2 I هذا هو حل المعادلة. -1 هو الريال بارت، بلس ماينس 2 هو الإيماجينري بارت، إذا هذا هو الكومبلكس نمبر. بنفس الطريقة عندك homework تحله solve the equations. المعادلات هنا عندك 6 معادلات تحلها. تقدر تحل 3 ومثلا زميلك الثاني يحل 3 ويعني يصير تيم كل اثنين بhomework ماكو مشكلة. نعطيك أيضا جوا الأنسر. هذا اسمه الكارتيزيان فورمولا. شنو الكارتيزيان؟ معناته بx و y. الx نقصد ب real part والy هو imaginary part. properties of complex number. شنو خصائص complex number؟ أولا equality مساواة، يعني شلون تستوى عددين مركبة. إذا عندي A زائد IB يساوي C زائد ID، معناته إنه الجزء الحقيقي للعدد الأول يساوي الجزء الحقيقي للعدد الثاني، والجزء الإيماجينري أو التخيلي للعدد الأول يساوي الجزء الإيماجينري للعدد الثاني. إذا كاتب لك ال A يساوي C اللي هو الجزء الحقيقي الأول والثاني، وال B يساوي D اللي هو الجزء الخيالي. ثانيا ال addition and subtraction الجمع والطرح. إذا عندي عددين complex number أريد أجمعهم أو أطرحهم، فالجزء الحقيقي ينجمع ويا الجزء الحقيقي أو ينطرح، والجزء الخيالي ينجمع أو ينطرح ويا الجزء الخيالي. example 3 زائد 4I زائد 5 زائد 6I. شلون أجمعهم؟ مثل ما قلنا الحقيقي مع الحقيقي، يعني 3 زائد 5 يصير 8 زائد 4 زائد 6 هي 10I. إذا نرجع لا. طيب لو كان subtraction طرح، example الثاني مثل حالة الطرح 3 ناقص 4I ناقص 5 زائد 6I. نجي نفس الحالة الحقيقي مع الحقيقي، مع ملاحظة إنه الناقص يدخل على العدد الثاني ويغير إشارته. يعني 3 ناقص 5 يصير -2 زائد -4 ناقص 6 يصير -10. إذا ننتبه بالطرح إنه السالب يغير إشارة العدد المركب الثاني. عندنا فالدايجرام اسمه الأريغاند دايجرام. شنو هذا الأريغاند دايجرام؟ يعني إذا أريد أمثل الأعداد المركبة على المستوى الإحداثي. إحنا قبل ماخذين إنه المستوى الإحداثي هو ب X axis و Y axis.
هذه للأعداد الحقيقية. زين، للأعداد المركبة شلون أمثلها؟ إحنا عندنا الأعداد المركبة بها جزئين، بها جزء حقيقي وجزء خيالي. فالكارتيزيان الجديد راح يكون بها two parts. الأكس أكسس هو يكون الريال أكسس يعني للجزء الحقيقي، والواي أكسس يكون الإيماجينري أكسس اللي هو للجزء التخيلي. فمثلا على سبيل المثال أريد أمثل ذول الأربع complex number على الأريغاند دايجرام. نجي الأول 3 زائد 3 الثلاثة حقيقي، إذن وين أحطه؟ بالأكس، راح يصير 3 هنا. والثلاثة الثانية هي بالجزء الخيالي يعني يكون بالواي، أيضا نصعد 3 بيصير 3 صارت نقطة A. فأوصل من الأوريجينال يعني نقطة الأصل لهاي النقطة اللي حددناها اسمها A، فصار هذا هو العدد المركب A. البي -2 زائد 4 -2 وين؟ بالإكس، والأربعة بالواي يصعد لي فوق. إذا صارت عندي النقطة بنفس الحالة أوصل من الصفر للبي، فصار عندي العدد المركب B. سي -3 -6 -3 بالإكس هنا، -6 بالواي ننزل -6، فصار عندي سي نقطة، وأوصل أيضا بخط من نقطة الأصل للسي، فصار عندي العدد المركب سي. دي 2 -3 2 بالإكس، هاي 1 2 -3 ينزل -3، فصار عندي العدد المركب دي بنفس الحالة. طيب هنا قايل find 2 زائد 4 زائد 3 ناقص 1 using Argand diagram، يعني أوجد لي الجمع بطريقة Argand diagram. هسه أنا أجي أجمعها بصورة اعتيادية، راح أقول الحقيقي ويا الحقيقي، ف2 زائد 3 5، والخيالي ويا الخيالي 4 ناقص 1 3 هالطريقة الاعتيادية. لكن هو يريدها بالأريغاند دايجرام، يعني هاي النتيجة يريدها منا أنت نستخرجها. نيجي شو نسوي؟ نمثل العدد الأول. احنا هذا قلنا R يعني real، وهذا الI يعني imaginary، بدل الإكس والواي. فالاثنين نجي نحسب 2 على الإكس اللي هو الR، ونصعد 4، راح يصير 2 4، هذا العدد الأول. سويت نقطة وأوصل بنقطة الأصل. العدد الثاني 3 وين؟ بالريال 3. -1 وين أنزل لي جوا -1، صارت عندي هذه النقطة الثانية. وين أوصلها؟ بنقطة الأصل. إذا صار عندي هذا العدد الثاني، هذا العدد الأول. شو أسوي؟ أمد خط منقط من نهاية العدد الثاني وأمده على استقامته بموازاة العدد الأول، ومن نهاية النقطة للعدد الأول أمد بخط موازي للعدد الثاني منقط إلى أن يتقاطعون بنقطة. هذه أيضا أوصلها نقطة الأصل، هذه نقطة التقاطع مالتهم ما أقرأها. شو قد قريت هنا؟ 5 بالريال، بالإيماجيناري 3، راح تطلع نفس النتيجة. لو كان عندي طرح، شلون أمثله بالأريغاند دايجرام؟ فلو نجي احنا نطرح طرح اعتيادي، 2 ناقص 3 تصير -1، 4 ناقص 1 تصير زائد 5. بهذه الطريقة الاعتيادية. بالأريغاند دايجرام شلون؟ نجي نمثل العدد الأول بالأريغاند دايجرام اللي هو 2 زائد 4، 2 وين؟ بالريال. 4 نصعد فوق 4، صارت عندي هذه النقطة للعدد الأول، أوصل بخط وين؟ لنقطة الأصل، صار عندي هذا العدد الأول. العدد الثاني هو ناقص، أنا ما أقدر أمثل الناقص بالأريغاند دايجرام، بس الزائد. لذلك إيش راح أسوي؟ حسوي زائد، وهذا أخذ له النظير، يعني إيش راح يصير؟ يصير -3 زائد 1
راح أقول -3 وواحد آي وين بالواي، فراح يصير هنا -3 1. صارت عندي نقطة وأيضا أوصلها بنقطة الأصل. هسه شو أسوي؟ مد خط منقط بموازاة الثاني، ومنها مد خط منقط بموازاة العدد الأول، نقطة تقاطعهم أوصلها للأوريجينال. راح نقراها. شقد هنا بالإكس هي -1، شقد بالواي 5، يعني بالريال حيصير -1 وبالإيماجينري 5 آي. هي هذه تمثل المحصلة. لنفس الطريقة عندك homework تحله. واحد، بالواحد ما محددك شلون تطلع الناتج، لكن المثال الثاني أو الهومورك الثاني قايل لك using Argand diagram، يعني تحله بطريقة الأريجان diagram، ونعطيك بيه ناقص، معناته شنو؟ راح نسوي زائد وناخذ النظير الجمعي للعدد الثاني. ثالثا المultiplication. شنو multiplication؟ يعني الضرب. شلون نضرب عدد مركب في عدد مركب ثاني؟ مثال، إذا كان عندي العدد المركب A زائد B في الآن، والعدد المركب الثاني C زائد D في الآن، شو راح أسوي؟ انتبه، نضرب الأول بالأول، راح يصير A في C، والثاني في الثاني راح يصير B في D، والآي في الآي هي -1 راح يصير ناقص BD. إذا الجزء الأول نضرب الأول في الأول ناقص الثاني في الثاني. ليش صار ناقص؟ لأنه الآي في الآي يعكس الإشارة. هذا شو راح يصير؟ الجزء الحقيقي للعدد الناتج زائد. أنا ايش ضربت؟ ضربت الأول في الأول والثاني بالثاني. هسه أضرب الأول بالثاني راح يصير AD، والثاني بالأول BC، وهذول اثنيناتهم حيطلع بهم آن. إذا أضرب الأول بالثاني AD زائد الثاني بالأول CB، واثنينهم أخذهم بهم آن. إذا فقاعدة عامة للضرب، الأول بالأول ناقص الثاني بالثاني زائد الأول بالثاني زائد الثاني بالأول كله آن. ملاحظة، إذا كانت عندك ضرب عددين نفس القيم بعكس الإشارة، نفس القيم بعكس الإشارة، فناتج الضرب يكون A تربيع زائد B تربيع، هذا تحضر. إذا عددين مضروبات العدد الريال نفسه والإيماجينري نفسه لكن بعكس الإشارة، فناتج الضرب يكون A تربيع زائد B تربيع. ناخذ مثال على الضرب. 2 زائد I في 3 زائد 2 I. نرجع للقانون، الأول في الأول زائد الثاني في الثاني. الأول في الأول 2 في 3 6 ناقص الثاني بالثاني 2 في 1 2. هناك عندنا 6، إذا 6 ناقص 2 يطلع 4. هذا طلع الجزء الحقيقي. الجزء الخيالي شلون نطلعه؟ الأول بالثاني اللي هو شقد 2 في 2 4 زائد الثاني بالأول زائد 3 يصير 7. إذا نمشي على هذا القانون. ثانيا أيضا حاصل ضرب 2 زائد I في 2 ناقص I، هذول شنو؟ نفس العدد بس بعكس الإشارة. إذا نمشي على القانون A تربيع زائد B تربيع. شقد الA تربيع؟ 2 تربيع 4 زائد 1 تربيع 1، إذا 4 زائد 1 يصير الناتج 5. عندك homework أيضا 3 homeworkات تحلها على طريقة الضرب. deviation القسمة. إذا عندي عدد مركب أريد أقسمه على عدد مركب ثاني، ناتج القسمة دائما أنا ما أريد complex number بالمقام، يعني أريد يطلع عدد مركب اعتيادي. فشنو اللي أسوي دائما؟ من عندك قسمة نضرب فيه مرافق المقام،
ليش نضرب في مرافق المقام؟ حتى يطلع لي عدد صحيح. بس احنا شو أخذنا؟ إن إذا نفس العدد بعكس الإشارة راح يكون A تربيع زائد B تربيع، يعني حيطلع عدد بدون آن. لذلك راح أضرب في مرافق المقام. شقد المقام؟ 2 زائد آن. شنو المرافق مالتي؟ 2 ناقص آن. إذا أضرب البسط والمقام في 2 ناقص آن 2 ناقص آن. شو راح يصير المقام؟ A تربيع زائد B تربيع 2 تربيع 4 زائد 1 5. إذا راح يصير 5. نجي للبسط، نرجع للقانون. الأول في الأول ناقص الثاني في الثاني. الأول في الأول 4 في 2 8 ناقص 7 في سالب 1 سالب 7. ايش راح يصير؟ 15. العدد الإيماجينري ايش راح يصير؟ الأول في الثاني يعني 4 ناقص الثاني في الأول 7 في 2 14. وراحت الأربعين عندنا سالب فتصير 10. راح تصير 15 زائد 10 وبالمقام 5 فأوزع 5 على الجزء الحقيقي والجزء الخيالي. 15 على 5 3، 10 على 5 2، يصير الناتج 3 زائد 2. هنا نشوف شلون سويناه، بسطناه من عدد مركبة حاصل قسمته إلى عدد مركب. example الثاني find as A زائد IB، يعني نعطيك عددين مركبة حاصل قسمة يريدهم بهذه الصورة. أيضا شو نسوي؟ نضرب في مرافق المقام. 2 زائد 5 على 3 زائد 4 راح أضرب في مرافق المقام. شكيت نفس العدد بعكس الإشارة. شو راح يكون المقام؟ A تربيع زائد B تربيع. A تربيع 3 تربيع 9 زائد 16 راح يصير عندي 25. خلصت من المقام. نجي للبسط. شنو قانونه؟ الأول في الأول ناقص الثاني في الثاني. 2 في 3 6 ناقص 5 في 4 20. وأنا عندي سالب، لأن 20 راح تروح من عندها 6 يصير سالب 14. الجزء الإيماجينري هو ايش راح يصير؟ الأول في الثاني اللي هو 2 في 4 سالب 8، والثاني بالأول 5 3 15. هناك عندي أني هو سالب، وهذا السالب راح يصير سالب 23. أوزع المقام اللي هو 25 على الجزء الحقيقي والجزء التخيلي، راح يصير سالب 14 على 25 ناقص 23 على 25. راح يصير بهذه الصورة. أيضا عندك homework على موضوع القسمة، اللي نعطيك if z1 1 ناقص 3 z2 سالب 2 زائد 5 z3 سالب 3 سالب 4 يريد كلها بصورة A زائد BI، يعني بصيغة عدد مركب. إذا حاصل ضرب الأول في الثاني حاصل قسمة الأول على الثالث، و Z دوت A على Z زائد Z1 زائد Z2 و Z1 في Z2 في Z2. هذا الهومورك مهم جدا، نكتب يمه مهم. square root يعني تربيع. example تحت الجذر 3 زائد 4 جذر 3 زائد 4 يساوي هو A زائد B. شو راح أسوي؟ آخذ بتربيع الطرفين. نجي للطرف الأول تربيع ياكل الجذر فراح يبقى 3 زائد 4. الطرف الثاني من مربع شو راح يصير؟ مربع الحد الأول A تربيع زائد 2 في الأول في الثاني 2 في A في B في A زائد مربع الحد الثاني B تربيع، والآن دائما يكون سالب لأن سالب B تربيع. إذا صارت عندي هذا الصيغة بعد ما ربعت الطرف. هذا الجهة تساوي لهذه الجهة. احنا قلنا أخذناها بالملاحظات بالمساواة، قلنا من عددين مركبين متساويات معناته الجزء الحقيقي الأول يساوي الجزء الحقيقي للثاني. دائما عندنا الجزء الحقيقي بالطرف الأيمن الأيسر سوري 3. الطرف الأيمن منه عندي A تربيع ناقص B تربيع. إذا A تربيع ناقص B تربيع شو يساوي؟ 3. الجزء التخيلي
العدد 4i ناقل من يساوي 2bi. إذا 2ab يساوي 4. من هنا أوجد علاقة بين الb والa، حقول الb يساوي 2 على a، أعوضها بالمعادلة الأولى، فهصير a تربيع ناقص القيمة اللي أنا طلعتها هي 4 على a تربيع يساوي 3. إذا أبسط المعادلة فأضرب في a تربيع، فهصير a قوة 4 هذه راحت منها ال a تربيع، صارت ناقص 3a تربيع ناقص 4 يساوي 0. أحللها بالتجربة، فراح يصير a تربيع ناقص 4 a تربيع زائد 1 يساوي 0. فأما أنه ال a تربيع يساوي 4 إذا ال a تطلع زائد ناقص 2، أو ال a تربيع زائد 1 يساوي 0، إذا ال a هو زائد ناقص i. هذا غير ممكن. ليش؟ لأن أنا أصلا فارضة ال a هو عدد حقيقي، ما يصير يطلع لنا imaginary، ما يصير. فنهمل هذا القيمة. إذا أحاخذ قيمة ال a هي زائد ناقص 2، أرجع أعوضها بالمعادلة 2، فراح أطلع قيمة ال b زائد ناقص 1. أرجع أعوضها هنا راح يطلع لي a زائد bi، فهو راح يطلع لي هذه القيمة. إذا من أريد أطلع سكوير روت لأي عدد مركب راح أسويه بهذه الطريقة. عندك homework صفحة 81 عندنا مكتوب الملزمة، وراح ننزل إياها أيضا بالكلاس روم. مجموعة homeworkات مهمة جدا. ليش؟ لأنه هذه من عندها نجيب أسئلة المت وأسئلة الفاينل إن شاء الله. هنا خلصت المحاضرة الأولى عن الكومبلكس نمبر. بعد أشوف محاضرات إن شاء الله نزل لكم إياها تباعا على حسب جدولكم الأسبوعي. أي سؤال تكتبوا لي إياه بالكلاس روم، وأيضا دزوا لي الحلول، سووها حتى لو جروبات مو مشكلة، دزوا لي إياها الحلول حتى نكون متهيئين إن شاء الله للامتحان بأي وقت بعد ما تخلص هذه الأزمة، والله يعديها على خير. شكرا لإصغائكم، مع السلامة.